شوف خويا، الا راك باغي تنجح في حياتك في الدنيا، malgré تكون في البلاد ولا تكون في ديار الغربه، اخرج خويا من عقلية القطيع، انفرد بنفسك، اتمشى بعقلية الذئب المنفرد. ما دامك تتمشى في بوندات بوندات، سواء في البلاد ولا في ديار الغربة هنايا، غادي تتاثر بالعقليه تاعهم، العقلية toxique. malgré انت تكونك intelligent ويكون عندك des capacités وعلى بالك حاجه، النفس تاعك يوميا تقول لك باللي تنجم تحقق حاجه، راه عندك des capacités، بصح شو ولا راك تحس روحك باللي مكبوت. سبب الكبت هذاك الطاقة السلبيه، l'énergie négative والعقلية toxique للناس اللي راهم يسربوها لك. بصح انت راك سباب روحك، انت راك حاط روحك في عقلية القطيع، انت راك حاط روحك في وسط بوندا ما عندها حتى معنى، ما يعرفوش راهم عايشين كيما هكا، غير كيما البهائم. راني نقولها لك avec expérience خويا، سواء كنت في البلاد ولا هنا في ديار الغربه.